مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في عدد ثقافي جديد من برنامجكم الظهيرة. ضيفي اليوم شاب جزائري من بين الشباب الطموحين اللي نجحوا حققوا مكانة في اللياقة البدنية، شارك في عدة بطولات وطنية، دولية وحتى القارية. نال لقب بطل الجزائر في رياضة كمال الأجسام تخصص كلاسيك في عام 2016، وفي عام 2019 توجه للتدريب والتكوين. بعد ما كان مشارك أقول رياضي، أصبح مدرب شخصي محترف في رياضة كمال الأجسام. مشاهدينا، معنا ومعاكم المدرب الشخصي في رياضة كمال الأجسام واللياقة البدنية أمين ميغاربة. مرحبا بك أمين في بلاطو الظهيرة. شكرا لك، صباح الخير عليكم، شكرا على الاستضافة وبارك الله فيكم القناة سلام على حسن الضيافة. شكرا أمين. قلنا أمين، كيفاش دخلت العالم رياضة كمال الأجسام؟ رياضة كمال الأجسام كي دخلت لها، أنا دخلت لها في 2016، ومن بعد من قبلها كنت ندير مصارعة، عندي première dan في جيدو، ومن بعد تيك شغل صارت لي blessure، وهذيك la blessure هي اللي اثرت عليا، خلاتني ندخل رياضة كمال الاجسام، parce que كنت نروح la salle باش كيما نقولوا حنا نعالج نفسي. Justement امين، كيفاش حتى دخلت وليت coach مدرب في رياضة كمال الاجسام السبه هذه؟ ماشي دوكا، كي دخلت انا 2016 لل sport هذايا كنت نحب كيما نقولوا دخلته شغل هاوي، ومن بعد تيك واحد جا la salle، كي شافني قال لي علاه ما تدخلش les compétitions؟ قلت له من بعد عليا بزاف. انا déjà هذيك ما كانتش كاع الحلم تاعي باش ندخل compétition، حاسها بعيدة parce que شغل investissement. ايا هو دار لي courage، دخلت 2016 البطولة الاولانية تاعي 2016 في بجايه، classé troisième place بطولات الجزائر، وهاد من تما بدا المشوار تاعي شغل تعلق بالرياضة هذه. شكون اللي كنت متاثر به وتشوفه قدوة ليك؟ فليكس ويلر كان عنده جمالية و symétrie شابه بزاف بزاف، هي اللي خلاتني شغل هذا الرياضة نحبها بزاف. وكاين واحد اخر شغل كيما نقولوا حنا كي زدت دخلت للمجال هذايا تعلقت به، عندنا واحد البطل يقول له مومو بن عزيزه، هذا الله يرحمه مات. الله يرحمه. هذا هو اللي خلانا شغل يمد لك l'envie باش تحب تولي un bodybuilder، هذه هي. شحال وشنو الحاجة اللي اثرت فيك من جهته؟ حاجة اللي اثرت فيا بجهته شغل كيما نقولوا حنا il est sérieux، شغل il est discipliné، فهمتني؟ Parce que le sport تاعنا هذايا لازم la discipline، كون ما discipliné ش ما راحش تنجح. تسمى شغل ماشي كيما sport واحد اخر. انا كنت ندير مصارعه، كنت يعني النظام الغذائي تاعي باين، même ناكل حلويات تاكلي، بصح حنا sport تاعنا هذا شغل من بعد نفهمك كيفاش شغل في الماكلة، شغل الحساب تاع les entraînements تاعك، برنامج الرقاد تاعك، ال matin تاعك تنوض صباح ربي cardio. تسمى هذاك الالتزام هو اللي خلاني نكون كيما انسان كيما نقولوا اللي يحب المجال هذا. وشنو الصعوبات ولا العراقيل بالك اللي تلاقيتها في هذا المجال؟ صعوبات اللي بداياتك. بداياتي كان ال domaine هذا شوية في كي دخلت انا في 2016 كان ماشي كما دوكا 2023، تسمى يعني كاين social media بزاف، كاين ناس توري لك تربصات. 2016 كنت يعني standard، يعني عندي مدرب واحد، même من في ال social media الناس ما تعطيكش معلومه، تسمى تولي في الكتابات، تولي في من ناحية ال côté اللي يجيني بزاف هو ال côté مادي، فهمتي؟ Parce que هذا ال sport ي demander بزاف دراهم. كانت عندك نقائص. تاع الماكلة ومكملات غذائية وعندك les kinés، massages، صوالح هذوما اللي يخلوك شغل يطلبوا مصاريف بزاف. مصاريف بزاف. وشنو الهوايات اللي عندك hors الهوايات تاع sport هذا، التخصص تاع كمال الاجسام؟ انا نحب الميكانيك، نحب الموطوات نحبهم بزاف، هما اللي ن soulager بهم. انا كي نتقلق ولا حاجة نركب دير سباق تاع ما سباق تاع moto، نحب moto، نحب moto. كي نتقلق هكا نحب ن soulager بال moto، الموطوات. هذه هي الحاجة اللي ما هذه هي الرياضة ال préférée؟ هذه الرياضة ال préférée بعد ال sport تاعي. كنت bon sport هو الاول، وحاجه ال deuxième هي رياضة الميكانيك، نحبها. علاش exact؟ تحس روحك défouler هكذا؟ نحب حاجة فيها ادرينالين، نحب حاجة فيها حماس، نحب حاجة فيها risque beaucoup plus. Donc toujours نبقاو في ال domaine تاع sport هذا، même كمال الاجسام فيها risque. فيها risque bien sûr، فيها risque، تبليسي في الظهر، تبليسي في les épaules، تقدري تصالك كيما نقولوا حنا كاين ما يصالكش في ال sport، تقدر تصالك من الماكله، تاكل بزاف يقدر الماكلة هذيك تاثر عليك، تقدر تاكل ما تاكلش مليح تقدر تاثر عليك، تسمى فيه توازن. هذه هي الحاجة اللي خلاتني نتعلق بها رياضة كمال الاجسام. امين، نروحوا نشوفوا فيديوهات ليك ونكملوا الحوار. اذا مشاهدينا الكرام، نروحوا نشوفوا فيديوهات للمدرب الشخصي المحترف لكمال الاجسام واللياقه البدنية ونعاودوا نوليو، ابقاو معنا. المحترف لكمال الأجسام أمين ميغاربا. أمين، قلنا كيفاش تجوز الروتين تاعك اليومي؟ الروتين تاعي اليومي يختلف بين زعما كي نقول في prise de masse، زيادة الوزن، وتخفيض الوزن. في زيادة الوزن يكون الحاجة الاولانية تقيدي بالماكله بزاف، يعني تاكلي حتى ست وجبات في النهار، وكل وجبة بيناتهم 2 heures et demie. وعندك تمارين تاعك، عندك تمارين صباح ربي تاع cardio، يعني كيما نقولوا حنا مشي على معده فارغه، والعشيه ندير التمارين تاعي، زعما نقولوا عضلة الفوقانيه، زعما biceps ولا زعما. كيفاش تقدر ت séparer ما بين المدة والمده؟ شحال يلزم الوقت باش يكون في الوجبات ولا soit؟ انا sport نوض صباح ربي، نوض على 6 تاع الصباح، 6 ل 5 ونص نوض. هذيك هي، انسان مع الفجر يصلي صلاته منا، ندير cardio تاعي، ندير تمارين البطن، ومن بعد هذيك موراها ندوش، ريح شويه، ناكل premier repas تاعي، ومن بعد نروح نتكسل، parce que انا باش ما يخفالكش صباح ربي مور ال cardio لازم نريح 3 سوايع باش نخرج لبرا. عندك pause؟ يلا pause صغيره، ناكل repas تاعي، نتكسل شويه، نشوف تلفزيون ولا عندي كاش ما connexion كنشوف les vidéos تاع sport، ومن بعد موراها نخرج. كي نخرج كي تعرفي شغالات، نحوسوا عفايس هكايا، les compléments alimentaires، كاش ما نشري، كاش ما عندي في la salle حاجه. Remarqu ينا تكون الله يبارك متحمس بزاف، عندك طاقة ايجابية كبيره. هذه تجي من انه والفت ال programme ديالك؟ هي الطاقة الايجابية هذه يقدر الناس كاع يكونوا طاقة ايجابيه، هي تختلف فاش تختلف l'objectif. الانسان اللي عنده objectif باش يلحق له لازم ي sacrifier، فهمتيني؟ Parce que الا حايب حاجة انت تنجح لها ماشي هكاك برك، تسمى لازمها يوم بعد يوم، على قلت قبيلة la discipline، تسمى كل ما تكونش انت discipliné ما حش تلحق. بالك هذه من بينها اللي تخليك تحافظ على الوزن المثالي. على الوزن المثالي تاعك وعلى الرياضة تاعك. Donc انا par exemple، نعطيك exemple، انا malgré tout نمرض لازم ندير sport، فهمتيني؟ زعما الطبيب يقول لي ما ديرش sport، زعما نقولوا ما ترفدش زعما ال poids، minimum ندير la marche، هذه ابسط الامور، ما نقعدش في الفراش. Même كون ما ندير sport يجيني كيما نقولوا stress وضغط ويعاود يولي. عندها علاقة بالجانب النفسي. الجانب النفسي bien sûr، parce que علاه انت تكون actif ومن بعد تقعد بلاصة واحده؟ شغل كيما نقولوا حنايا انسان عايش هكا quartier populaire منا، ومن بعد تيه زعما نقولوا الغابة ولا هو صح يستراح نفسيا، بصح باش يحس هذاك الوقت اللي كان فيه في الغاشي هذوك ومنا. توالف، تتعود. عاودي. وشنو اهم الانجازات تاعك اللي قمت بها في الرياضة هذه؟ بطولات جزائرية عندي بزاف، عندي حتى عندي ستة بطولات جزائريه، عندي بطولات جزائريه، عندي ولائيه وعندي régionale. كيما نقولوا حنايا عباك دخلت انا، شوفي، دخلت ولايه، دخلت nationale وبعد ولايه، تسمى بطوله وطنية وكاين بطوله ولائيه وكاين régionale، بطوله وسطى. تسمى انا درت كاع les catégories. تسمى كي بديت انا ال sport هذا بديته من صفر. يعني قلت لي ثاني après الوطنية كنت في الدولية حتى. الدولية وعندي قاريه، عندي قارية درناها في وهران و Méditerranée داروها في وهران ثاني كيف، ومن بعد هذيك عندي دولية درتها في تونس، الاخرانية هذه درتها في تونس. وشنو يختلفوا؟ كنت مع l'équipe nationale، كانت هذه يقولها IFBB élite، دوكا وليت رحت ال NPC، اتجهت للاتحاديه واحدة اخرى تاع امريكا، فهمتيني؟ هذه شغل كيما نقولوا privé، فهمتيني؟ وهذه اللي تخليك تروحي الاحتراف. تما دوك انا نحوس على الاحتراف، ماشي هو l'objectif تاعي غير الاحتراف. لا لا. هو l'objectif تاعي في هذا ال sport que الحاجة الاولانية انا نحب هذا ال sport parce que نحب كي نعاون الناس، فهمتيني؟ شغل كيما يجيك واحد la salle، شغل توقف معاه منا، عندي ديك كيما نقولوا حنا ماذا بيك الصعوبات اللي جزت عليها. هذيك هي la touche هذيك، نحب انا ندير اللمسة تاعي في هذاك الانسان، شغل كيما نقولوا ي entraîner عندي، ça fait plaisir. شنو المراتب اللي كنت تحصل عليهم؟ انا كنت بين مراتب الستة الاولى دائما، ما عنديش في البطولة الجزائرية كاع عندي. تخصص دائما؟ Classic physique، classic physique. يعني هو يختلف، كاين bodybuilding هذوك، باش يفهموا المشاهدين، bodybuilding هذوك الكبار بزاف الخشان، وكاين المتوسطين كلاسيك، وكاين mince physique هذوك اللي يجوا ناشفين بزاف ويجوا يلبسوا شورت. حنا نختلفوا les catégories. كنت في التخصص؟ حنا كلاسيك الوسطاني، حنا كيما نقولوا حنا يعتمد على الجمالية و les poses و شغل كاين عفايس واحد les critères يخدموا بهم. امين ميكاربا، قلنا بالك شنو اسوء اداء رياضي قمت به في ال parcours ديالك؟ في كمال الاجسام؟ Oui، toujours كمال الاجسام. في ال parcours تاعي هو صعيب كامل كي دوزتو هو واسمو المرض تاع كوفيد. كنت préparation في الفترة تاع. كنت préparation كورونا، والوالدة طاحت مريضه، قعدت شهر في السبيطار، كنت نوزن 100 كيلو، هبطت حتى ل 84 كيلو في شهر. من اصعب اللحظات اللي من اصعب اللحظات. كي نقول لك شت كنت ناقص باش نقولها لك، حنا الماكلة تاعنا روز، سكالوب، شغل كلش منظم، فهمتيني؟ عباك وليت كي تجي اختي هكا للسبيطار ليا ناكل كاطو تاع 2000. Jus شغل وليت كاع خلاص hors sport. كنت كي ومن بعد كي نشوف روحي في المراية نقول يا هذا انا، شغل ما تقبلتهاش. هي على كل حال قدر الله وقدر الرسول، الانسان كي والديه دوكا راهم ملاح، الوالدين هذاك هو صح، بصح شغل تغيدك هذيك التعب. عباك حنا ال sport تاعنا تتعب 5 سنين، تحبس 2 mois يروح كلش. Chuter. خاطر هو حكايتها كاع في الماكله. واش تعلمت من التجربة هذه؟ الالتزام. واش علمتك؟ الالتزام هذه تاع اللي فاتت. نشكر ربي كراني دوكا هكا، parce que علاه ماشي مليح بزاف الضغط وال stress وهاد العفايس. الانسان كي يكون زعما نقولوا في خير كبير، ومن بعد كي تجيك هذيك ال période تاع كيما نقولوا حنايا يطيح لك واحد malade في الدار، عباك نفسيا تقهر. كيما انا je gère بزاف مع la famille تاعي بزاف قريب، فهمتيني، مع خياتي، هما اللي encouragوني، هما الاولانيين كامل. ربي يحفظهم لك ان شاء الله. قولي امين، وشنو الاجراءات اللي ممكن تقوموا بها قبل عرض المسابقات لكمال الاجسام؟ الاجراءات، شوف، عندك الحاجة الاولانية هي la teinte، هي الصبغه، وعندك تخلصي les frais تاع ال compétition، تخلصي دراهم باش يماركيوك في الاتحادية هذيك وال compétition هذيك. وعندك على حسب ال compétition الاجراءات، الا كانت بعيدة كما نقولوا تونس، عندك voyage تاعك. تكونوا مقيدين بشروط؟ Bien sûr، الشروط هي الحاجة الاولانية هي كما نقولوا حنايا تكون باين بلي راك م préparé، حاجة واحده. حاجة ال deuxième، عندك la préparation تاعك تبداها كيما نقولوا حنا من ال sèche، من prise de masse la sèche. تسمى الا ما خرجتش 100% غير ما كان تروح تشقى الكمال الاجسام. تسمى déjà هاد ال sport déjà كي توقف في la scène تسمى يبان الانسان اللي تعب واللي ما تعبش. هو عباك des catégories، زعما كاع الناس كيف كيف، يعني كيما نقولوا حنايا الاجسام تاعهم presque كيف كيف، بصح تلقاي واحد شباب على واحد، وواحد متحوف على واحد. علاه؟ كل واحد كيفاش تعب. هي هذوما les critères اللي يحوسوا عليهم قبل ما ينصا. تسمى الانسان يوجد روحه à l'avance، surtout les poses. Les poses يعني هما كيما نقولوا حنايا الحركات اللي يديرهم في ال préparation تاع الجسم. تاع الجسم تاعك. وشنو هما les protéines اللي ت utiliser هم باش يكون عندك جسم مثالي، اللي كيما يقدروا يفيدوه يقدروا يضروه؟ شوفي، هي المكملات الغذائية ما يضروش، بصح ان زاد شيء عن حده انقلب على ضده. انا دائما نمد هذه العفسه. نعطيك exemple، la vitamine D n'importe واحد يقدر يستعملها. La vitamine D كاش ما يستعمل، تجي عجوزه عندها كما نقولوا vitamine D ناقص، تروح تشري عند pharmacien 25 تشربها، بصح هذيك ما بالهاش normalement هي دير تحاليل طبية باش تشربها، parce que la vitamine D واعره. الناس تشربها هكاك بك. La vitamine D تقدر دير لك تسمم، تقدر تقتلك. هذه غير vitamine D. تسمح les compléments alimentaires، شفت الجرعة اللي مدها لك في la notice هذيك، كي تشرب كيما هي وتقيد عليها، c'est bon، ما يصرى لك والو. بصح حنا تاعنا كاين اللي يدير زعما نقولوا دير مغرفه هنا، تقول له scoop واحد، يدير لك ثلاثة des scoops، يقول لك باش نجيب روحي. ما كاش منها. انا من 2016 الى يومنا هذا ما صار لي حتى problème، الحمد لله. Justement امين، شنو هي الدروس اللي تعلمتها باش خلاتك مدرب شخصي محترف؟ الدروس اللي تعلمتها في هذا المجال تاع الرياضه. شوفي، هي انا حاليا مازالني نزيد نتعلم، parce que هذا ال domaine تاعنا chaque jour تتعلمي فيه. شتي كل دقيقة دقيقه، نص ساعه، تخرج حاجة جديدة في الماكله، في التدريبات، ناحية هذه، ناحية. دائما كاين تنوع. بصح كيما نقولوا حنايا عندنا حنا كيما نقولوا حنايا ال planning، كيما نقولوا نمشي عليه، شغل كيما نقولوا حنايا حاجة كلاسيكيه، يعني من العهد اللي خرج كامل الاجسام الى دوكا مازال نخدموا بها. هذيك هي الحاجة اللي تخليك دائما تلتزم فيها وتكمل فيها وتكون نيتك صافية ولا غتنجح. Est-ce que عندك مدرب هكذا معين تبع النموذج ديالو، الطريقة تاعو اللي تدرب بها؟ هي عندي زوج مدربين، عندي واحد متخصص في المكملات الغذائية و nutrition، يمد لي هو الماكله، يعني هو متخصص في هاد الصوالح بزاف، تسمى الماكلة تاعي حساب les compléments alimentaires تاعي. وعندك المدرب اخر هو ي suivi ني في ال biomécanique. Biomécanique هو كيما نقولوا حنايا الحركات تاع les machines، كيما نقولوا حنايا كيفاش تخدم épaule، كيفاش تخدم biceps، وين عندك les défauts، يخدم عليهم. هذه هي الحاجة اللي الحمد لله يا ربي المدربين تاعي اللي نبلغ لهم السلام، عندي رشيد فكرون وعندي coach نجمو، مدربين عندي معاهم دوكا عامين، الحمد لله يا ربي تقدمت بزاف، سواء في moralement ولا physiquement. وشكون اللي تشوف من الرياضيين، خصوصا اللي في نفس التخصص ديالك، منافس ليك؟ كاين زوج. نقدروا نعرفوا شكون؟ كاين زوج، كاين واحد من بليده، هذا اسمه اسلام، عنده symétrie ما شاء الله. يعني كيما نقولوا حنا. وكاين واحد اخر تانيك واسمه واحد اخر تانيك اسماعيل. هذايا اسماعيل هذا عايش تاني، كان قدامنا هذايا، طلعنا كيف كيف في la scène، تسمى احنا طلعنا فيه ثلاثه. وكاين واحد اخر نبلغ له التحيه، هو سلاطني حكيم، تاني كيف كيف عايش في بسكره. هادو الثلاثة اللي نطلعوا في catégorie وحده، تسمى كي نتلاقاو في la scène تكونوا منافسين. هو احنا رانا اصدقاء، بصح كي نطلعوا في la scène تبدل الحاله. تكونوا منافسين. واحد يخدم روحه. طبعا. واش الخطة ولا البرنامج اللي تبعوه في الريجيم ديالك باش تبقى toujours محافظ هكذا على الجسم المثالي اللي تكون فيه والوزن المحدد ليك؟ هو شوف، الحاجة الاولانيه، هو كل واحد وطريقه تاعو. كاين اللي يدير ضخامه زعما صافيه، وكاين اللي يدير ضخامه ياكل كلش ومن بعد يسيشي. هذيك انا ما نخدمش بها، يعني نشف. حنا الحاجة الاولانيه، الطريقة الاولانية نخدموا بها هي كيما نقولوا حنايا الماكلة تاعك دائما تكون كيما نقولوا حنايا نقيه، فهمتيني؟ يعني سكالوب، روز، خضروات. فيها بزاف les vitamines. les protéines. وعندك ثاني نديروا les détox. les détox هما اللي ينحوا السموم وصوالح هادو. وعندك تشرب الماء بزاف. ومن بعد الكمية اللي تكون في الضخامة والتنشيف ماشي كيف كيف. كمية تاع الضخامة راهي تاكل des quantités كبار تاع calories، وفي التنشيف تخدم des quantités كيف كيف، presque كيف كيف les repas، بصح les quantités باقي ينقصوا. هذه هي الحاجة اللي نعتمدوا عليها. هو programme تاعها هي كما نقولوا شي انسان محترف اللي عايش في اوروبا يلتزم بهذا النظام كما نلتزم به انا، بك اختلاف راهو اختلاف كما نقولوا حنايا في الكميه. في رايك شنو الوقت المناسب باش دير التمارين تاع رياضة كمال الاجسام؟ فوق 18 سنه. فوق 18 سنة يقدر اي رياضي يدير كمال اجسام. وشنو à condition؟ لازم يكون يعني ما عندوش des problèmes، par exemple hernie discale، la ما عندوش امراض اخرى. ما عندوش scoliose هذا، parce que عندنا يجونا la salle عندهم hernie discale ولا scoliose، حتى لازم يروح للطبيب. كي يجيب الطبيب يقول له OK وهاوليك les exercices اللي يديرهم، يجي لعندنا. بصح كون يكون عنده problème ويجي لعندي انا نخدم معاه، ما كاش منها. انا ما نقدرش نخدم معاه واحد هكايا جاني واحد غير كيما عنده problème. Justement امين، كيفاش تعامل مع هادو اللي تكون عنده اصابه ولا باش يدير ال programme تاع اعاده تاهيل معاك الخاص بك؟ كيفاش تتعامل معاه؟ نخدم مع الطبيب. انا نخدم مع الطبيب، même نخدم مع الطبيب يكون انسان اللي يكون كيما نقولوا حنا مريض عنده problème de scoliose. انا عندي واحد athlète عنده problème de scoliose في ظهره، كان معوج، دوكا force à force ويتسلس. بصح جاني بالراديو وبالطبيب تاعو، وزد درنا خدمنا مع مؤهل حركي. هو يقول لي دير له les exercices هادو، دير له les exercices هادو. وعندي واحد اخرين ثاني صحاح، كيما نقولوا عندنا شيء تاع السكر، تاع مرض تاع السكر، ندير لهم les bilans تاعهم chaque 3 mois. نخدم ثاني ب les bilans، يعني ما نخدمش هكاك برك. عنده السكر تاعو تاع 3 mois نقيسه له، نخدم معاه والماكله تاعو يتبعها، والطبيب تاعو en parallèle كل 3 mois، 2 mois راح يشوفه، يقول له راك مليح، راهي مليح، هاي منا هاي منا، الحمد قلت لله. لي امين السن المناسب من 18 سنه، والوقت المناسب، الوقت المناسب اللي دير فيه التمارين تاع الرياضه؟ الوقت المناسب هو ما كاش كيما الوقت تاع دوكا، من 10 ل 12، هادو هما الوقت المناسب. بصح اللي ما عندوش الوقت، حنا généralement الجزائر كاع يخدموا، البلدان العربية كاع مساكن يخدموا 5 6. ما كاش وقت محدد. تما نديروا لهم في الليل، في الليل 8 9. المهم واحد ما يفوت 9 تاع الليل الفوق، parce que بعد كيولي ما يجيهش النعاس، parce que ما يكونش عندها اضرار؟ ما عندها اضرار على ال sommeil. تسمى قد ما طول تونطريني في الليل، قد ما ال sommeil تاعك يولي ما يجيش. تسمى قد ما تونطريني الصباح، قد ما la journée تاعك تجوز bien، و même temps تكمل la journée تاعك bien وترقد bien. Est-ce que امين تشوف انه رياضة كمال الاجسام ولات هوس عند بعض الرياضيين، ونشوفوا même الفكرة انتقلت للنساء؟ واش رايك؟ هاوس تاع كمال الاجسام وكاين بزاف، surtout في الجزائر، parce que تشوفي الشريحة تاع النساء، احنا عندنا في صاله وراني انا في عين نعجه، الشريحة تاع النساء اكثر من الرجال. يجوا يونطرينيو، ياكلوا المكملات الغذائيه، يديروا régime alimentaire، يحافظوا على الميزان تاعهم، يعرفوا الماكلة واش ياكلوا، ينفيستيو على روحتهم. في رايك علاش ولاو يخموا النساء؟ انا pour moi حاجة ايجابيه. علاه؟ Parce que علاه دوك la femme الا ما كانت تحافظ على روحها، كيما نقولوا حنا عباك ال sport هذا فاش مليح؟ معنويا، physique، و même temps mentalité تبدل. Mais تقدر تحافظ على روحها بممارسة الرياضة من غير تتجه لرياضه كمال الاجسام. هي ماشي كمال الاجسام، هما يديروا في الصاله هذيك يديروا زومبا، يديروا fitness، يديروا شوية les machines، ما يديروش كيما حنا body building. Parce que كاين généralement يجي مرا تقول لك انا ما نديرش هكاك نولي كيما الراجل. Impossible تولي كيما الراجل. باش تولي كيما الراجل لازم تولي عندك هرمونات كيما راجل. هذه الناس باش تفهمها. حنا كي يجوا لهنا la salle يخدموا على جال les vergetures، على جال كيما نقولوا حنا la cellulite، يخدموا على بها، يخدموا دوك les machines. بصح النساء دوكا ولاو بزاف يخدموا رياضة الكمال الاجسام ولا اللياقة البدنيه. علاه؟ لقاو فيها ينحوا stress، parce que المراة عندها stress اكثر من الراجل. Parce que بخصوص الرياضيين اللي في مجال رياضة كمال الأجسام، وعلاش يتم إقصائهم في رأيك من المنافسة في المسابقات؟ هي الحاجة الاولانيه، في المسابقات كاين واحد، قلت لك، واحد التعليمات يشوفهم ال jury، كيما نقولوا حنا la gynécomastie. La gynécomastie هذه تجي هنايا في الحدامه تاع الصدر. الا كان رياضي تبان في حدامه، شغل نفخ هنا في صدره، يبان بلي يتعاطى منشطات. هذه من بين المؤشرات اللي مؤشرات اللي تقصيح. تقصيح. هذه حاجة واحده. وعندك حاجة deuxième، تلقاي عنده تشوهات، par exemple زعما هنا في الكتف، ولا يكون دار ضرب ابر في الكتف، زعما ونقص الكتف تاعو، يدير ابر هنايا، شغل يشوهوا له هذاك، يقولوا له المادة هذه. تم اقصائك؟ انا ما jamais. jamais. نقول لك علاه ما يقصيونيش، parce que انا beaucoup plus نعتمد على الجماليه، فهمتيني؟ انا التخصص تاعي ما تكونش كبير بزاف، يكونوا العضلات كاع كيف كيف من les jambes للفوق، وشنو يكون كل حاجة متناسقه مع اختها، حاجة ما كبيرة على حاجه. و même temps كيما نقولوا حنايا ال suivi تاعك مع ال coach تاعك هو اللي يبين لك est-ce que هذاك الحاكم راح يقصيك ولا ما يقصيكش. بصح حنا خدمتنا 100%، لازم قبل ما نطلعوا la scène تكون واجده. امين ميغاربا، كيفاش تشوف روحك بعد 10 سنين؟ امين ميغاربا انا مدرب و تبقى toujours في ال domaine تاع شو نقعد رياضة كمال الاجسام؟ شو نقعد مدرب. حاجة الاولانية هذه لازم، شغل ما نقدرش نحيها. وكما نقولوا حنا عندي، كما نقولوا حنا، حوايج واحد اخرين، كما نقولوا حنا عندي des marques نخدم معاهم، ولا par exemple زعما نقولوا عندي marque تاعي تاع sport، كما نقولوا حنايا حاجة في ال business، كما نقولوا حنا، بصح ما نخرجش من ال sport، نقعد في ال sport، فهمتيني؟ في ال sport. هذه هي. مدلنا خمس اولويات عندك في حياتك. خمسة اولويات؟ oui، خمس اولويات دوكا في حياتك. الماكلة هي الاولانيه، والرقاد. الرقاد. ما نحبش ال stress. تسمى ثلاثه. ثلاثه. والرابعة نلبس مليح، لازم نلبس مليح. والخامسة ما تحي لي sport من الاخر. ان شاء الله دائما. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. وشنو النصيحة اللي بالك عطاها لك مدرب من مدربينك وقعدت لك في la mémoire؟ حاجة اللي قعدت لي في la mémoire هو المدرب تاعي يقول لي دائما كي تخدم خدمها حاجة باتقان، حاجة واحده، حاجة الاولانيه. وال deuxième، c'est l'athlète هذاك اللي راح تخدم معاه ما تبليسيهش، يعني بالهضره. الا جاك واحد سمين 130 كيلو ما تقولوش اوه راح تطول وراح تولي هكا، شغل مدلو هذيك الطاقة الايجابيه، يكون هذاك التحفيز هذاك اللي تعطيها له الاولانيه، هذاك ال lancement الاولاني هو اللي يخليك شغل هو دير معاه نتيجة مليحة ليك ومليحه لهذاك الرياضي، و même temps تعاون الناس، ودائما الصفات على القلب، parce que حنا الرياضة كامل. تنصح الرياضيين اللي يتبعوك ولا اللي راك تشرف على التدريب ديالهم؟ انا الرياضيين اللي نشرف عليهم دائما نقول لهم هي الحاجة الاولانية هي الماكله. الا ما كنتش تاكل مليح وما تكونش متقيد بالماكله تاعك وما تكونش الصرامه تاعك في les entraînements، ما حش تنجح. والحاجة ال deuxième، la discipline، تسمى تكون دائما، يعني ما تسهرش، يعني ما تخرجش هذيك برا chaque week-end. انا في ال préparation تاعي نقدر نقول لك 8 شهور والو، الخرجة ما كانش. يقول لي روحوا منا، ملتزم جدا بالبرنامج. شغل كيما نقولوا حنا معسكر حاكموا، وهذه هي من الاخر. هي صح هي يجيك شوية psychique مع ال compétition تولي تتاثر ممكن. بصح كيما نقولوا حنا هذيك الحاجة في الفائده، كيما نقولوا حنا هذه الرياضيين نقول له. ودائما حاجة واحدة اخرى ثاني كريسه مدها الناس، يسيو ما يشوفش واحد زعما جار ولا يقول له 3 شهور ما بانش عليك، 4 شهور ما جابلش عليك. خاطر انا كي كنت ندير انا في 2016 كي دخلت كانوا يقولوا لي ما حش تلحق، راك تتخايل. ممكن يحطم لك شوية المعنويات. حطوا لك المعنويات. بصح دوكا شغل بداوت الناس تامن بهذاك الانسان. كيفاش يامنوا به؟ الانسان ب la continuité تاعو، استمراريه. ديما نقول لهم انا زعما ما عندكش واش تاكل، parce que كلش غالي، لحم، سكالوب منا، نقول له كول واش لقيت في الدار و entraîner. هذه هي الحاجة اللي انا نعطيها، ماشي تاكل كيما نقولوا كلش، كيما نقولوا فريت ولا، بصح تاكل الحاجة اللي كاينه في الدار و entraîner، المهم entraîner. شكرا لك امين ميغاربا. كلمة اخيره؟ كلمة أخيرة، نشكركم بزاف على الاستضافة ونشكر قناة السلام، وربي يحفظكم، وإن شاء الله كما نقولوا حنايا ربي يخلينا الصحة، وان شاء الله ربي يحفظ كاع الامة الاسلاميه. هذه هي الكلمة الاخيرة تاعي. شكرا لك امين ميغاربا، مدرب شخصي محترف لكمال الاجسام، شكرا لك. مشاهدينا الكرام، وصلنا لنهاية برنامج الظهيره. استنونا في عدد جديد مع ضيف جديد دائما. الى ذلك الحين دمتم في رعاية الله، الى اللقاء.